أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. يا أيها النبي قل لأزواجك
وكان الله غفورا رحيما. لئن لم ينتهي المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا وكان الله غفورا رحيما لئن لم ينتهي المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند يسألك الناس عن الساعة يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند وما يدريك لعل الساعة تكون
يسألك الناس عن الساعة يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا يوم تقلب وجوههم في النار يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا يوم تقلب وجوههم في النار يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا ربنا آتهم ضعفين من العذاب
ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. يا وكان عند الله وجيها. يا لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال على السماوات والأرض والجبال. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال
وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. صدق الله العظيم. وهكذا إخوة الإيمان والإسلام عشنا في رحاب هذه التلاوة القرآنية المباركة، والتي كانت من خواتيم سورة الأحزاب، التي يبلغ عدد آياتها 73 آية، نزلت على قلب سيدنا رسول الله من مدينة المنورة، عطر بها هذا المكان العلم القرآني والقطب القرآني الشهير الشيخ عبد الهادي عرفات أبو النجا، قارئ مصر والعالم الإسلامي وفخر قراء محافظة الشرقية والمقيم بشهداء بحر البقر مركز ومدينة الحسينية. كما تتقدم عموم عائلات وأسر قرية واحد الصالحية بخالص الشكر والعرفان لكل من واساهم في ليلة وداع الراحل الكريم الحاج محمود الطويل، عميد عموم عائلات وأسر آلاء الطويل بمركز ومدينة الحسينية، شاكرا باسمكم الهندسة الصوتية والإذاعية المتطورة للمهندس رامي هلال أبو حمزة ب8 الصالحية كبرى مخازن الفراشة، والهندسة الكهربائية للمعلم أسامة الختام بشهداء بحر البقر، أعمال الضيافة المتنقلة للمتر السيد العطار بقرية اليمن، هندسة البث الهوائي تحت إدارة المهندس أبو عبيدة السعدني بمركز ومدينة أبو كبير. أيها الإخوة المؤمنون، والشكر موصول إلى أخي الحبيب السيد المهندس رامي هلال أبو حمزة القائم على إعداد وتجهيز الليالي القرآنية والندوات والحفلات الإسلامية، والمقيم بقرية 8 الصالحية مركز ومدينة الحسينية.